يا رب يا عالم الحال، إليك وجهت الأمال، فمنون علينا بالإقبال، وكن لنا واصلح البال. يا رب يا رب الأرباب، عبدك فقيرك على الباب، أتى وقد بات الأسباب، مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك، الخير خيرك وعندك، فوق الذي رام عبدك، فادرك برحمتك في الحال. يا موجد الخلق طرا، وموسع الكل برا، أسألك اسبال سترا على القبائح والأخطال. يا من يرى سر قلبي، حسب اطلاعك حسبي، فامحو بعفوك ذنبي، واصلح قصودي والأعمال. ربي عليك اعتمادي، كما إليك استنادي، صدقا وأقصى مرادي، رضاك الدائم الحال. يا ربي يا رب، أسألك العفو عني، ولم يخف فيك ظني، يا مالك الملك يا وال، أشكو إليك وأبكي من شوم ظلمي وإفكي، وسوء فعلي وتركي، وشهوة القيل والقال، وحب دنيا ذميمة، من كل خير عقيمة، فيها البلايا مقيمة، وحاجها فات واشغال. يا ويح نفس الغوية عن السبيل السوية، أضحت تروج علي، وقصدها الجاه والمال. يا ربي قد غالبتني، وبالأماني سبتني، وفي الحظوظ كبتني، وقايدتني بالأكبال. قد استعنتك ربي على مداواة قلبي، وحل عقدة كربي، فانظر إلى الغم ينجال.
يا رب يا خير كافي أحلل علينا العوافي فليس شيء ثم خافي عليك تفصيل وجمال يا ربي عبدك ببابك يخشى أليم عذابك ويرتجي لي ثوابك وغيث رحمتك هطال وقد أتاك بعذره وبانكساره وفقره فاهزم بيسرك عسره بمحض جودك والإفضال ومنون عليه بتوبة تغسله من كل حوبة واعصمه من شر أوبة لكل ما عنه قد حال فأنت مولى الموالي المنفرد بالكمال وبالعلا والتعالي علا وتعنظر بالامثال جودك وفضلك وبرك يرجى وبطشك وقهرك يخشى وذكرك وشكرك لازم وحمدك والإجلال يا ربي أنت نصيري فلقني كل خيري واجعل جنانك مصيري واختم بالإيمان الأجل وصلي في كل حالة على مزيل الضلالة من كلمته الغزالة محمد الهادي الدال والحمد لله شكرا على نعم منه تترى نحمده سرا وجهرا وبالغدايا والأصال